السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ قبل لا نبلش بالفيديو سوولنا subscribe واشتراك بالقناة وخلونا like. راح تصير صلاة الظهر، فخلي نسبح سوية ونصلي صلواتنا ونقرأ قرآن كريم. خلي نلبس الچادر. هسه لبست الچادر ومنتظرة الآذان يأذن. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد، الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. حبايبي أذن، يلا خلينا نصلي. أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على الله. طبعا هسه كملت صلاة الظهر، فهسه يلا خلينا نسبح. طبعا هسه من بعد ما صليت صلاة الظهر سبحت تسبيحة الزهراء، فهسه يلا خلينا نقوم نصلي الفرض الثاني واللي هو صلاة العصر. هسه حبايبي كملت صلاة العصر وهسه راح أسبح. هسه كملت تسبيح وكملت صلواتي وهسه راح أقرأ قرآن كريم. وانتو حبايبي لا تتركون صلواتكم وصلوهن واقروا قرآن، وإن شاء الله الله يتقبل من عندنا كل احنا، وأهم شي الصلاة. وكان شي كلش بسيط رافضتكم إياه. طبعا حبيت أشارككم صلواتي، ولا تنسون اللايك والاشتراك بقناتي، وراح أكمل وأقرأ قرآن وأدعي وبس. حبايبي هذا كان كل الفيديو، مع السلامة.